le même chapitre de la théorie de l'échantillonnage, شفنا comment choisir un échantillon. شفنا quelques méthodes وصلنا la méthode la plus importante اللي هي la méthode des sondages aléatoires اللي شفنا فيها l'inégalité de Chebyshev. دابا غنشوفوا des exemples pour appliquer هذيك l'inégalité على le cas de la moyenne ou le cas de la fréquence. Pour commencer غنبداو بلا moyenne. هنا عندنا une étude complète menée sur les dépenses en électricité a montré une dépense moyenne de 145 dirhams par mois. يعني هادوك الناس en moyenne مثلا درنا واحد l'étude complète على واحد المدينه هادوك الناس اللي في ديك المدينه en moyenne كتجيهم في les dépenses d'électricité 145 درهم في الشهر avec une dispersion entre les ménages de 50 dirhams. يعني ماشي كلشي كتجيه ديك 145 قلنا لا موين. دونك نقدروا نلقاو ناس اللي كثر ب 50 درهم او لا قل ب 50 درهم او لا ب 40 درهم او لا ب 30 درهم، يعني ما كنفوتوش واحد لا مارج ديال plus ou moins 50 dirhams. هذه la dispersion de la population. On souhaite vérifier sur la base d'un sondage. Alors هنا درنا l'étude complète في البداية، دابا غير pour vérifier نديرو un sondage. Si les ménages ont les mêmes comportements en termes des dépenses en électricité. Combien de ménages doit-on observer pour que la dépense moyenne qui sera calculée soit dans l'intervalle de 145 dirhams plus ou moins 5 dirhams. يعني غنحافظوا غير على واحد la dispersion de 5 dirhams. غنشوفوا شحال خاصنا نختاروا ديال الناس في ليشونتيون ديالنا باش نلقاو هاد لا ديسبيرسيون هادي باش نبقاو في هاد لا مارج. Alors pour schématiser la situation غنحطوها على هاد الخط هذا. هنايا عندنا لا موين 145 درهم، خاصنا نبقاو في هاد لا مارج ديال بلوز او موان 5 درهم، وإلا خرجنا فغنكونوا دخلنا في لو ريسك، حيت هنايا عطاونا لو ريسك ديال 1% او لا بريسيزيون دو 99 كا سور 100 99%. دونك هنا الا بقينا في هاد لا مارج هادي فاحنا راه كنبقاو في واحد لا بريسيزيون ديال 99%. الا خرجنا فهو غادي ندخلو في لو ريسك. الوغ كنحطو قدامنا لينيغاليتي. هنايا قلنا ان هذه هي لا بريسيزيون تنعوضوها بالقيمه ديالها، وقلنا ان هذه هي لا ديسبيرسيون ديال ليشانتيون ماشي ديال لا بوبولاسيون، لا ديسبيرسيون ديال ليشانتيون. هذه اللي هنا هي اللي ديال لا بوبولاسيون، ولكن هذه كامله ديال ليشانتيون. الوغ تنعوضوها بخمسة بلا فالور ديالها، يعني كنحطوا لا فالور ديالها اون كونستات. كنجيو كنحطوا في البدايه هاد الجزء هذا من لينيغاليتي، اون كونستات بلي هذه كتساوي لنا 0.99. الوغ تنحاولوا نخرجوا هاد لو تي بالنسبه لينا انكونو، تنحاولوا نخرجوا هاد لو تي. درنا واحد ناقص واحد على تي كاري تيساوي 0.99. الوغ واحد على تي كاري تيساوي كندوزو هاد الواحد اللي هنا واحد ناقص 0.99 كنحسبوه 0.01. من بعد كنطلعوا التي الفوق وهذه تنزلوها لتحت، يعني تي كاري تتساوي 1 على 0.01 كتساوي 100. غرضنا حنا في التي كاري غنخليوها هكا، ما غاديش نحيدوا الكاري. من بعد حنايا خرجنا هاد التي، عرفناها شحال تي كاري. دابا خاصنا نجيو نلقاو هادو، خاصنا نجبدوا هاد الان. هنا قلنا هذه هي 5 ديال لا ديسبيرسيون. بالنسبه ليا راه عندي هذه دوني في ليكزارسيس تي حسبتها، لو خصني نلقى الان. شنو هي الان؟ الان هو لو نومبر دي زونيتي ستاتيستيك اللي كاين ليا في ليشانتيون. الوغ الا لقيت الان راني جاوبت على لا كيسيون، راه صافي راني خدمت بلا بريسيزيون اللي عطاوني وخدمت بلا ديسبيرسيون اللي عطاوني ولقيت الان اللي كيكون ليا ليشانتيون ديالي. الوغ هنا تنجيو تنحطو هاد التي سيغما سور راسين دو ان كتساوي 5. كنطلع كلشي او كاري باش هاد الغاسين دو ان ما تبقاش ليا، بغيت ان كامله. دونك تندير تي كاري سيغما كاري سور ان كتساوي 5 او كاري. ان كندوزها لهاد الطرف و5 كنزلها لتحت باش كنلقى بالضبط ان كتساوي تي كاري سيغما كاري سور 25. ان كتساوي كنعوض كل حاجه بهذا ديالها، يعني التي كاري هنا لقيناها تتساوي 100 كنعوضوها ب 100. عندي هاد السيغما ديال لا بوبولاسيون تتساوي 50 تنعوضها ب 50. هذه ديجا 25 صافي ان كتساوي ليا 10000. دابا لو كومونتير on doit
interroger au minimum واخا هنا كنا خدامين بتساوي ولكن راه au minimum ان كبر من او تساوي خاصني على الاقل باش ليشونتيون ديالي يكون ريبريزونطاتيف لا بوبولاسيون على الاقل خاصني ناخذ ان تساوي او لا كبر من 10000 انديفيدو من هذيك لا بوبولاسيون كامله. On doit interroger au minimum 10 000 ménages pour que la dépense qui sera observée soit dans l'intervalle 140-150 avec une précision de 99%. هنايا شفنا l'exemple de la moyenne. غادي نشوفوا l'exemple de la fréquence. Une étude antérieure sur l'insertion professionnelle a montré sur 100 diplômés 60 retrouvent un premier emploi. هنا إلا ردينا البال راه تنهضروا على لا فريكونس. عطاونا le nombre total des diplômés ولقينا منهم غير 60 qui ont trouvé un premier emploi. Donc هنايا 60 على 100 représente la fréquence ديال هادوك الناس qui ont trouvé le premier emploi. Alors هنا une étude antérieure كيقصدوا بها بلي درنا واحد l'étude قبل un recensement إحصاء أو لا دراسة شاملة. Une étude antérieure sur l'insertion professionnelle a montré que sur 100 diplômés 60 retrouvent un premier emploi un an après. On souhaite, donc هذا هو l'indice اللي تيبين لي بلي تنخدم على la fréquence. On souhaite vérifier si cette proportion قلنا puisque تنهضروا على la population غنهضروا على la proportion et pas la fréquence P. إلا قلنا fréquence تنقصدوا بها l'échantillon. Alors هذه هي la proportion ديال la population ديالنا. Si cette proportion est toujours d'actualité. Donc حنا بغينا نفيريفيو واش مازال يعني les mêmes résultats إلا درنا واحد دراسة جديدة. On décide de mener un sondage auprès de quelques diplômés. غنديرو غير un sondage. في البداية كان recensement ودابا sondage. Combien de diplômés faut-il interroger? شحال خاصني نسول شحال خاص l'échantillon ديالي تكون كتكون من individu pour que la fréquence de ceux qui retrouvent un premier emploi soit située dans l'intervalle plus ou moins 0,03. هاد 0,6 راه هي هاد la proportion 60 على 100. 0,6 plus ou moins يعني الناس اللي لقاو ليا ان premier emploi يكونوا يا اما 0.6% يا اما 0.61% يا اما 0.62 يا اما 0.63 او لا 0.59 0.58 0.57 يعني نكون تنطلع اولا تنزل غير بهاد لا مارج هادي ما نفوتهاش. وعطاونا لا بريسيزيون هي 95%. Pour répondre à cette question غنحسبوا P وغنحسبوا Coulomb. P هي la proportion هي 60 على 100. Coulomb هي واحد ناقص la proportion واحد ناقص 0.6 اللي هي 0.4. كنحطوا l'inégalité قدامنا قلنا هذه هي la précision تنعوضوها ب 95% اللي عطاونا وقلنا هذه هي la dispersion ديال l'échantillon ماشي la population ديال l'échantillon اللي هي هاد 0.03 اللي عطاونا في الاخر. الوغ كنجيو كنحطوا هادي وكنحطوا قدامها القيمه ديالها باش نلقاو تي كاري اللي تنلقاوها كتساوي 20 وكنجيو كنحطوا هادي قدامها القيمه ديالها باش نلقاو ان بويسك عندنا بي وعندنا كولون وعندنا تي حسبناها. تنرفعوا ثاني او كاري تنعوضوا كل حاجه بهذا ديالها كنلقاو في الاخير ان كتساوي 5333. دونك كنجيو لو كومونتير واخا هنا درنا تساوي راه عندنا اكبر من او تساوي ماشي strictement ولكن supérieur ou égal. On doit interroger au minimum ضروري au minimum 5333 pour que la fréquence des diplômés qui retrouveront un premier emploi soit située dans l'intervalle 0,6 plus ou moins 0,03 avec un risque de 5%. هكا تيكون لو كومونتير بالنسبه لهاد النوع من لي زيكزارسيس. باقي لينا واحد لو بوين افون ديرنيي في الشابيتر اللي غادي نشوفوه بوحديتو في اون اوتر فيديو. هنايا في هاد لي كا هادو ديال لا موين و لا فريكونس شفنا الا كانت لا لوا انكونو. هنا ما تنهضروش على اون لوا تنجيو تنحطو ديريكتومون لينيغاليتي دو تشيبيشيف.
باقي عندنا ان كا الا هضرنا على اون لوا، الا قالوا لنا بلي كاينه اون لوا تنحطوا واحد لينيغاليتي وحده اخرى وتنشيماتيزيو لا سيتوياسيون دون اوتر فاصون، هادشي غادي نشوفوه من بعد.